مرحبا فيكم مستمعي إذاعة الرقيب، بتسمعونا عبر ترددنا 101.9 اف ام وعبر موقعنا الإلكتروني رقيب.bs وعبر منصتي فيسبوك ويوتيوب. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج في دائرة الرقيب. معكم من الإعداد والتقديم أنا داليا قبها، ومن الهندسة الزميل عقيل عواودة. خرج مئات المناصرين للفلسطينيين من تونس باتجاه معبر رفح على الحدود مع قطاع غزة، حيث أعلن منظم قافلة الصمود لكسر الحصار على غزة بدء المرحلة الثانية من الرحلة بعد دخولها التراب الليبي. وكانت القافلة قد انطلقت صباح الاثنين من تونس العاصمة متجهة إلى غزة في محاولة لكسر الحصار الإسرائيلي عنها وتقديم التضامن مع الفلسطينيين. ويشارك في هذه القافلة نحو 1700 ناشط، على أن ينضم إليها آخرون في طريق القافلة إلى الحدود الليبية، وإلى جانب أيضا منظمات وداعمين ليبيين. وبحسب مسار رحلة الناشطين البرية فإن نقطة البداية كانت من تونس العاصمة باتجاه الحدود التونسية الليبية جنوبا، على أن تمتد الرحلة على طول ليبيا وصولا إلى حدودها إلى مصر ومن ثم إلى معبر رفح البري. يعني هذه ليست المرة الأولى التي تمد فيها تونس يدها نحو فلسطين، لكنها كل مرة تحمل نبضا جديدا وموقفا صلبا وحبا لا تضعفه السياسة ولا توقفه المعابر. قوافل من المتطوعين من الإعلاميين والنقابيين والأطباء شدوا الرحال حاملين ما استطاعوا من دعم وما لا يحمل وهو الوفاء. لكن الرحلة ما كانت سهلة ولا الطريق كان مفتوح، اعتداءات، مناع، ضغوط، ومع ذلك وصل الصوت ووصلت الرسالة: غزة احنا معك، مش بالكلام بالفعل. معنا الإعلامية والناشطة في المجتمع المدني التونسية الزميلة هدى الجراي من قلب تونس. تحياتي لك هدى. تحياتي لك أخت داليا، وتحية للمهندس معك في الاستوديو. تحياتي لك. يعني هدى، زودينا بآخر المستجدات للقافلة التونسية الآن. شكرا. فقط أريد أن أعبر عن مشاعري التامة تجاهكم، وأيضا تغطيتكم الشاملة التي تهز مشاعرنا. تحياتي لك. يعني هدى مرة أخرى، هدى زودينا بآخر المستجدات للقافلة التونسية. نعم، القافلة التونسية قافلة الصمود وكسر الحصار توجد الآن على ضواحي مدينة سرت، ضواحي مدينة مصراتة، وتبعد 50 كيلومتر عن مدينة سرت. هي الآن متواجدة هناك في ظل أهم حدث، وهو إخراج المعتقلين الذين يتكونون من 10 ليبيين وتونسيين وجزائريين. نعم، دعينا هدى نتحدث أكثر عن الاعتداءات، دعينا نتحدث أيضا عن الاعتقالات التي ذكرتيها الآن. نعم، حقيقة في ظل الوضع التي تعيشه ليبيا، تركينا نقول أنها ليبيا بالكامل تحت الطوارئ، وذلك حسب التقسيم الذي نعلمه جميعا بين الغرب والشرق. وذلك ما يجعل هناك بعض الإخلالات أو الاختلافات التي تقسم الشعب إلى نصفين. يعني في ظل وقوع توقف قافلة الصمود في مدينة سرت، في ضواحي مدينة سرت، قام الغرب بإيصال بعض المساعدات الغذائية وضروريات الحياة يعني إلى القافلة. ووقع ما لم يكن في الحسبان أنه الأمن التابع للشرق قد منع المساعدين من الدخول، وبذلك حصلت بعض المناوشات، ولكن الجميع بخير وفي صحة جيدة. فقط بعض المعتقلين الذين تتم معهم الإجراءات العادية القانونية لنطمئن الجميع. طيب، الظروف اللوجستية التي تحدثت عنها الآن للمشاركين من مأكل، من مشرب، من دواء، من يتحمل هذه التكاليف؟
نعم. بالنسبة إلى قافلة الصمود، هي خرجت بتكاليفها الكاملة. مهم. يعني أن الأعضاء أو لجنة التسيير ولجنة التنظيم قد كفت جميع التكاليف، ولكن بفضل كرم الشعب الليبي، حقيقة الشعب الليبي كسر كل المعايير من الجود والكرم. إلى حد الآن لم يتركونا لوحدنا، وصفر مليم مدفوع من القافلة ومن المشاركين في هذه القافلة. ولكن إذا تواصلت يعني القافلة فسيتم كل شيء متوفر بالنسبة إلى المشاركين في هذه القافلة أو التبرعات الذاهبة إلى غزة إن شاء الله. نعم، يعني في أثناء أو في سياق حديثنا عن هذه الاعتداءات والظروف والاعتقالات التي يتعرض لها النشطاء والمشاركين في هذه القافلة، قافلة الصمود، هناك مشاركين يعني اضطروا للمشاركة ولكن التنقل عبر الجو وليس عن طريق البر لظروف معينة، ولكن تم إرجاعهم في مطار مصر. هل هناك عدد معين من المشاركين الذي تم إرجاعهم في مطار مصر، وبرأيك ما السبب؟ نعم أخت داليا، حقيقة قد حصل هذا. يعني قد شاهدنا جميعا عودة تونسيين وجزائريين، منهم محامون ونقبيون وغيرهم من الأماكن المهمة يعني في بلادهم، ولكن تم منعهم من مطار القاهرة من المشاركة أصلا في أو السير إلى الأمام. أصلا عددهم يقارب 150 دالية على الأقل. حقيقة ليس لدي العدد المكتمل، ولكن عددهم 150 شخص على الأقل، وذلك بشهادة المشاركين. طيب، يعني هدى، خلينا نبدأ من اللحظة الأولى. كيف ولدت فكرة هاي القافلة ومن كان صاحب المبادرة؟ حقيقة القافلة كانت فكرة يتضمنها جميع التونسيون، ولكن من بادر بهذه الفكرة هو محمد أمين بن نور، الدكتور الذي شارك أيضا في قافلة أطباء التي ذهبت إلى غزة، وبقي ذلك لعدة شهور. ولكن حتى عند عودته إلى تونس لم يظل واقفا، بل ظل ناشطا في المسيرات، التظاهرات، التبرعات وإلى غير ذلك. وقد شاركه مجموعة من يعني المناهضين لهذه القضية والمرابطون لهذه القضية والداعمين لها، ومنهم الآنسة جواهر، أيضا نبيل الشنوفي، أيضا سواء النوار وغيرهم. وبعد ذلك انضم الشباب وكافة الفئات الأخرى لإتمام هذه المهمة، من لجنة تنظيم، لجنة الأعلام، لجنة التكاليف إلى ما غير ذلك. وتم تحديد الموعد المناسب لانطلاق هذه القافلة، وكان ذلك يوم 9 جوان 2025. انطلقت من تونس العاصمة شارع محمد الخامس وتوجهت إلى 5 مدن، وحقيقة كانت الاحتفالات كبرى وكبرى جدا. طيب، يعني هل كان في جنسيات أخرى غير التونسيون والجزائريين؟ نعم، كانت هناك جنسيات أخرى، وهي الجنسية الموريتانية. حقيقة قد فوجئنا بذلك، وخاصة أنهم شباب طلاب، 6 أشخاص إلى حد الآن قد جاءوا من موريتانيا نحو تونس، ثم انتقلوا إلى ليبيا، وهم الآن بجانب القافلة، أو على الأقل هم الآن مساندون وبقوة للقضية الفلسطينية عبر قافلة الصمود. طيب، يعني هدى، كيف انعكست مشاعر التونسيين تجاه القضية الفلسطينية من خلال هذه القافلة، وخاصة يعني نحن نعرف أن الشعب التونسي الشقيق مدى حبه لنا ودعمه للقضية الفلسطينية؟ حقيقة أخت داليا، الشعب التونسي هو شعب يعني ينقسم إلى الدم التونسي هو شطر فلسطيني وشطر تونسي، قلت لك بالتونسي يعني. أنا يعني القضية الفلسطينية متجذرة منذ الصغر، ندرسها منذ النشأة التربوية الأولى. طيب، يعني هدى، إذا بدنا نحكي اليوم عن المساعدات اللي حملوها النشطاء، شو نوع المساعدات اللي تم حملها؟
حقيقة المساعدات لا تقتصر فقط على المساعدات المادية، نعم. أي في الدواء والغذاء والحاجيات الأولية، ولكن قد تجاوز ذلك إلى المساعدات المعنوية. نحن الآن يا أخت داليا، نعم. تونس وليبيا الحدود فقط أصبحت مجرد كلمة. قد انضممنا جميعا من الجزائر وتونس وليبيا لنمر ونكسر الحصار على رفح حتى لا تصبح للحدود معنى. طيب يعني هدى، كيف قدرتوا تنسقوا بين جهات مختلفة في ظل تعقيدات الحركة بين الدول؟ على مواقع التواصل الاجتماعي تم في كل دولة يعني قائد لهذه المهمة، وبذلك قد تم إنزال الموقع، ومن يريد المشاركة في هذه القافلة يتم التسجيل عبر معايير معينة وعبر شروط معينة، وأبرزها أن إمضاء التزام بأن يلتزم جميعهم بقرار الهيئة المسيرة لهذه القافلة، أيضا ضمان أبوي لمن له أقل من 35 سنة، وكذلك الشهادة صحية، أي أن لا يكون للشخص المشارك صحة جيدة جدا. طيب يعني في دول منعت تحرك القافلة أو عطلت مسارها، برأيك اليوم لماذا يوجد هذا التخاذل أو التواطؤ من بعض الأنظمة؟ حقيقة التواطؤ ويوجد هذا الخذلان، ونحن جميعا في وضعية نفسية صعبة، لأنه يعني لدينا 1 و8 أشهر نشاهد أبشع المشاهد وما يتعرض إليه إخوتنا الفلسطينيون لا يمكن أن يعيده التاريخ مرة أخرى، وذلك يعني بشهادة الجميع. نحن في حيرة تامة. ما أعلمه أن تونس والجزائر وموريتانيا وليبيا هما في على الأقل الأغلبية. دعينا لا ندخل في التفاصيل لأن القافلة تتعرض إلى عدة حساسيات وعدة هجمات. لا ندخل في التفاصيل، ولكن أن هذه الشعوب في مساندة تامة، ولكن هناك من هو خائف على الرقعة الجغرافية التي ينتمي إليها. نعم، يعني هدى، هل هناك يعني وثائق غير حاضرة وغيره؟ هدى، يعني هل هناك في تخوف من قبل سواء النشطاء أو الإعلاميين الموجودين يعني في تونس، أو حتى من المشاركين والنشطاء المشاركين في القافلة، من التعبير أو عن نقل الصورة عما يحدث فعلا في أرض الواقع؟ حقيقة نحن لا نخاف، وبالنسبة لي يعني كمذيعة تونسية وناشطة في المجتمع المدني ومساندة لهذه القضية، بالنسبة لي لا أخاف، ولكن هناك حساسيات من نوع أنه قافلة الصمود الآن في منطقة حساسة. وليبيا في حالة طوارئ، ويجب أن نحترم القوانين التي للبلد التي نحن عليه. نعم، يعني رغم كل الصعوبات، شو الرسالة اللي حاولتوا توصلوها بوجودكم اليوم على أو محاولتكم لتكونوا موجودين على حدود غزة؟ فقط أعيدي للسؤال أخت داليا. رغم كل الصعوبات اليوم التي يواجهها النشطاء في هذه القافلة، شو الرسالة اللي اليوم الشعب التونسي حاول يوصلها بوجوده على حدود غزة؟ نعم أخت داليا، بشهادة أعضاء لجنة التنسيق والمشاركين في لجنة التنسيق ولجنة التنظيم وما إلى غير ذلك بكل صفاتهم وما يملكونه، وبشهادة الشعب التونسي والجزائري والليبي وموريتانيا أيضا أننا لن نتراجع، والهدف إلى كسر الحصار وكسر كسر هذا ما نشعر به منذ عام و8 أشهر من معاناة، من تجويع لإخوتنا في غزة، بأننا لن نتراجع وإلى الأمام، سواء يعني اكتملت هذه القافلة ويعني وصلت مسيرها إلى معبر رفح أو لم تصل، فإنها ستكون هناك طرق أخرى سواء
جوية أو بحرية، ولكن لن نتراجع. هذا ما يحمله الشعب التونسي من عنوان، وكذلك الشعب الليبي والجزائري والموريتاني. بالنسبة إلى قافلة الصمود، هي الآن صامدة لأجل سكان غزة ولأجل هذه القضية الإنسانية. طيب يعني هدى، كيف كان صدى هذه القافلة في الشارع التونسي؟ هل شعرتي أنه اليوم فعلا في وعي جديد يتشكل حول القضية الفلسطينية؟ بدون مبالغة الشعب التونسي يعني حقيقة وذلك ليس بشهادتي، ولكن الصور والفيديوهات وكل شيء يذكر. نحن في مساندة تامة منذ سنة و8 أشهر للقضية الفلسطينية. نحن الشعب الوحيد بحكومته برئاسته بكافة فئاته لم يتراجع ولو دقيقة. نحن سنظل يعني مساندين لهذه القضية إلى أن تحرر غزة، وإلى أن يعني ترجع الأرض إلى أصحابها، وذلك يعني في كل خطوة إلى الأمام. طبيعة الحال أنه يعني تزداد الإيمان بهذه القضية، ويزداد الحب لهذه القضية والتقرب لهذه القضية. حقيقة قافلة الصمود جعلت عدة أهداف أخت داليا، أبرزها أن كما قلت يعني تجاوز الرقعة الجغرافية التونسية، وأصبح ذلك أننا هناك الحقيقة في السنوات القابلة بعض العراقيل أو الفتن التي تصدر بين الشعب التونسي والليبي. بفضل قافلة الصمود أصبح الوضع جيد جدا وفي غاية من الروعة. أيضا يعني المساندة والهدف الأساسي هو كسر الحصار والقضية الفلسطينية، وذلك ما نشاهده من مشاهد على الصفحة الرئيسية للتوثيقية. طيب يعني أختم معك بسؤالي الأخير هدى، شو الرسالة اللي بتحبي توجهيها للناس اللي بيحاولوا يدعموا غزة لكن بحسوا بالإحباط بسبب المعوقات؟ نعم، رسالتي بصفتي إنسانة على الأقل أن القضية الفلسطينية هي ما يدل على إنسانيتك. والقضية الفلسطينية لا يمكن أن تكون يعني أصلا أنت تخجل من نفسك عندما تقول أنا أشعر بالإحباط. نحن الآن في عصر مواقع التواصل الاجتماعي، أنت فقط بهاشتاج يمكن أن توصل عدة رسائل، يمكن أن يعني تشارك في المبادرات في التبرعات التي تتوجه إلى غزة. الآن القرارات بيد الشعوب ليست بيد الحكومات. القضية الفلسطينية ليست لديها أي وقت، لا أي وقت ولا أي مكان ولا أي جنسية ولا أي لغة ولا أي دين. هي قضية إنسانية، وذلك ما شاهدناه من الغرب، من نشطاء الغرب، من يعني التظاهرات الغربية. القضية الفلسطينية هي قضية إنسانية بحتة، ونحن نعرف النتائج ونعرف الواقع. ولا يمكن لأي شخص أن يقول أنا محبط وكيف أساعد. هناك العديد من الطرق لكي تساعد على إنقاذ غزة من هذه الجريمة الإنسانية الكبرى. العالم لن يسمح بهذا، وتونس والجزائر وموريتانيا وليبيا لن تسمح. قافلة الصمود هي صامدة من أجلكم يا غزة. سنعيش ما تعيشونه، وسيكون الهدف والمبتغى بإذن الله هو تحرير غزة إن شاء الله، يعني وتحرير فلسطين أيضا بشكل عام. هدى، يعني قد تغلق الحدود، قد تصادر القوافل، وقد يمنع الجسد من العبور، لكن لا أحد يستطيع أن يمنع نبض الشعوب من الوصول من تونس إلى غزة. ما مرت القافلة فقط بحقول وحدود، بل مرت عبر الوجدان العربي لتذكرنا أن فلسطين ليست قضية بعيدة، بل حكاية يومية نعيشها في ضميرنا. شكرا لكل من ما زال يؤمن أن الكلمة موقف، وأن الدعم ليس صدقة بل هو التزام، وأن المحبة لا تقاس بالمسافات بل بالمواقف. غزة لا تنزف وحدها، وتونس لا تتضامن من بعيد. في هذه الحلقة كانت شاهدة على أن الأمل كما القوافل لا يتوقف عند الحاجز. شكرا لك الإعلامية والناشطة في المجتمع المدني التونسية الزميلة هدى الجراي، كنت معنا عبر إذاعة الرقيب في فلسطين. لكل مستمعينا الأعزاء في تونس الخضراء، أهل النخوة والموقف من إذاعة الرقيب في فلسطين، نبعث لكم كل المحبة والتقدير. صوتكم معنا وتضامنكم معنا كان وما زال بلسما في زمن الجراح. شكرا لأنكم كنتم جزءا من هذا النبض العربي الصادق، وشكرا
لأنكم أثبتتم أن المسافة لا تقطع صلة الدم ولا صوت الضمير. من قلوبنا في فلسطين نقول رقيب بتحييكم وفلسطين بتشكركم. نشكركم مستمعي أيضا إذاعة الرقيب الرحمة لشهدائنا والحرية لأسرانا البواسل والشفاء العاجل لجرحانا. تحياتي لكم، كنت معكم من الإعداد والتقديم أنا داليا قبها، ومن الهندسة الزميل عقيل عوودة. دمتم في أمان الله.